المعاملة ديالكم وعلى قلة العفة وعلى قلة ال service وعلى الكذوب ديالكم. انا سيدي مشيت البارح مع 10 الصباح، كان عندي un vol مع 1. سمعوني كنقول la réalité. مشيت من 6 الصباح مع ركبت من الرباط في طوموبيلتي مع 6 الصباح، وصلت للمطار ديال محمد الخامس مع 10. دازت كنصايب les billets، قال لك ما بقيتش فيها، ما تهضرش معايا، كنحتاج ما نحتاج. يلاه شرب الماء، انا كنحتاج زيدني كاس اخر. انا وصلت المطار البارح مع 10 الصباح، قال كان سيدي ما لقاوش لنا les billets. ماشي مشكل، على الاقل راه معنا les bébés، كاينه انا، كاينه اختي حمي جوا، حمي بشرى، و deux bébés يارا وبحثون سويسري عندهم. قال لك اسيدي ما لقاوش لنا les bébés، سيروا l'agence. مشينا l'agence، ديبلاسينا l'agence اللي في محمد الخامس في المطار، قلبوا امبريماو لنا، قالنا لا هاد السيدة اللي صيفطاتكم عندها عندنا غير كتبلى عليكم، راه هي bébé ديالكم موجود، غير سيروا رجعوا. امبريماو لنا الورقة، مشيت عندهم سيدي راه les bébés راه كاينين، علاش نتوما ما طلعوش ليكم؟ عاودوا طاطا جابوا واحد ال responsable، قالت لي كاع انا الشابة صافي انا غير tranquille الله يرضي عليك، والوقت كيمشي من 10 وحنا تما، صافي غير بردي ما كاين حتى شي مشكل، راه الوقت دابا. قلت لا لا الوقت كيضيعوا les bébés ديالي ناعسين في الارض وما فاطرينش، وانا مكرفسه واختي مكرفسه، واحد بحال والشيفور غادا بيه مسكين بقى تما كيتعاونوا في ال bagage، ما كاين حتى مشكل. رجعنا ما تريطاوش المشكل، شداتني واحد الحكره وهي كضحك، ما عندي ما ندير ليها. قالت لي شنو كيما ديري ليا Royal Air Maroc، كنتي كتبكي Royal Air Maroc، شنو كيما ديري ليا؟ ما كاينش حل معايا المشكل. قالت لك non انا كان عندي حتى حاجة، ال bébé ديالك ما طالعش. عاودنا رجعنا l'agence، قالت لا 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 حنا ما عندنا ما نديرو، حنا غير كنبيعو. كيفاش نتوما كتبيعو وانا باقي ليا 50 دقيقة على ال vol ديالي؟ صافي بقيت كنحتاج تما تنغوت، طلعت ليها فيها دابا تحلي معايا المشكل، انا ما بقيتش غاده وراجعه. جاو دخلوا البوليس، مشينا عند البوليس، داروا لي قلت لهم عافاكم انا كندعي هاد الشركة هادي، كندعي Royal Air Maroc، parce que ضيعت لي اختي وانا مسافرة وعندي les bébés، حتى شي واحد ما رحمني، ولادي جايين بلا فطور، انا بلا فطور. بقيت من 10 الصباح وانا في المطار حتى 8 الليل، ما تحلش المشكل. دخلوا البوليس، درت rapport ديالي تماكين، جاو البوليس قال لي ما كاين حتى شي مشكل، عيطوا على داك السيد اللي امبريما ليا الورقة، عيطوا على السيدة اللي دارت l'enregistrement ديال l'appartement، عيطوا على الاخرى حتى هي، هما الاولين سبقوهم. انا المشكلة اللي عندي الضحية وعندي 4 ديال الدراري وال vol ديالي تراطا، بقيت في ال commissariat مربوطة بحال شي حباسه، جالسة بشوية ولادي بلا فطور بلا غدا، قرعه الماء ما كايناش باش نورغانيزي لهم غير فطور، ما كاين والو. بقاو سبقوا هذيك السيدة اللي جالسة اللي ضحكات عليهم ما دارتش خدمتها comme il faut، سبقوها هي الاولى دارت الكلمات ديالها. بقينا حنايا بدا معايا ال rapport ديالي حتى قول من 5 ولا ما نعرف، المهم بقيت تما كاين انا والدراري في ال commissariat بلا فطور بلا غدا بلا حتى شي حاجة. سالوا مع السيدة اللي دارت هذا، خرجت عاد دار ليا ال rapport ديالي، قال لي ماشي مشكل. جابوا هذاك السيد اللي كان في l'agence Royal Air Maroc، قلت ليه شنو المشكل عندك انت؟ عندك لي les billets ديالي وانا مشيت في الوقت ديالي، علاش دابا انا ما طيارتي ما ركبتش فيها؟ قال لك انا ماشي الخطا ديالي، الخطا ديال هذيك اللي دارت l'enregistrement في ال bagage. قلت لها لا هما خطاو، والخطا ديال هذوك اللي في الرباط شراو لك البيي ما داروش ال billet un numéro un code. انا شنو ذنبي الا الناس اللي في Royal Air Maroc ما كيديروش خدمتهم؟ انا شنو ذنبي؟ كتعرفي لا l'agence، هاد l'agence اللي انا دابا فيها اللي في الرباط الا ما دارتش خدمتها comme il faut، انا شنو ذنبي؟ ولا l'agence Royal Air Maroc اللي في المواطن محمد الخامس ما دارتش خدمتها، انا مواطنه مخلصة ومقطعه البي ديالي و cliente ديال Royal depuis بانتو، اشنو ذنبي انا لهاد الناس اللي كيمثلوا خطوط الملكية المغربية ما كيديروش خدمتهم؟ انا مواطنه نبيع، قالت ماشي مشكل غادي نكتبوا، لا دابا غير tranquille. جا الطبيب في المطار دق ليا بقى ديال الاعصاب وارتاحي شوية في المطار، وقالوا لي جا واحد السيد اللي هو تيمثل Royal Air Maroc اللي داير بحال هاد السيد هذا، حتى هو لابس هاد الكسوة، قال لي انا غادي نكتب ايميل وغادي تمشي غدا في الصباح، انا غادي نصيفط لهم دابا email par email من l'agence Royal Air Maroc اللي في شارع اللي في كازا، غادي نكتبها لهم للرباط، وغدا في الصباح غادي تمشي للرباط وغادي تلقاي المسائل ديالك comme il faut، ما غادي تخلصي لا pénalité لا حتى شي حاجة، غادي تاخدي غير البي ديالك وغادي تمشي في le vol ديال le dimanche، pas problème. قلت لهم متاكدة السيدي هادشي تيقول؟ قال لي انا راه درت مع responsable، il y a aucun problème. دابا سمحي لنا لاله غطيتي هاد ال vol، ولكن depuis غدا في الصباح غادي تمشي l'agence Royal Air Maroc اللي في الرباط وغتلقاي المسائل ديالك comme il faut. انا صدقت bien sûr parce que عايشه في la Suisse، واللي كيقول لي شي كلمة كنصدقها. بالفعل صدقت، هبطت بحالاتي، جيت عند ماما الصباح مع 11، كنت هنا في هاد l'agence هادي، نهضر مع السيده، هضرنا، قالت لي لا، ما جاني حتى شي ايميل، ما كنشوف حتى شي حاجه، البي ديالك مقطع par internet، وداير الاله ديالي مقطع من l'agence ديال ma sœur par internet. قالت لي حنا on n'a pas le droit، خصنا نعيطو ال centre d'appel. عيطنا ال centre d'appel، قال لينا تيعاودوا يكذبوا. قلت لهم نتوما كتمثلوا يا ماروك. دوز مع تصوري، جيت عندها مع 11، الوحده، 11، الوحده، دابا الجوج. انا بلا غدا خليت les bébés ديالي غير عند ماما، جلست. normalement ملي جيت بغيت هذا، قالت خاصك ضروري تخلصي. شحال؟ انا لا نخلص. قالت 3000 درهم. علاش 3000 درهم؟ علاش انا ال pénalité بعدا؟ انا j'ai pas raté le vol ديالي، انا كنت مع 10، علاش غندخل في ال pénalité؟ هما خصهم يعطوني تعويضات، ماشي انا نزيد نخلص. قال ال pénalité، ما كاينش pénalité ديال 50. انا كنعرف بعدا ال pénalité عاد من هادي بان، كنعرف ال pénalité ديال 50 اورو، كنعرف maximum 100 اورو. هما دابا هي ما تيقولوش الصراحه. قالت لا، تخلصي 3700 درهم. علاش 3700 درهم وبلا ما يكون عندي ال vol؟ ال vol كيدير par internet 2000 درهم بال vol ديالي والخطأات اللي داروا هما من البارح. قالت مازال خصني نخلص 3700 درهم. قلت ما كاين حتى مشكل، انا نخلص 3700 درهم ونشري الراحة ديالي ونخلي الدعوة ديالي غادا في المحكمه. organisيت، مشيت للطوموبيل ديالي باش نجيب la carte bancaire باش نخلص ندوز ال paiement. السيدة اللي خدمت معايا 3 السوايع ما كايناش. فين هي سيدي السيده؟ جيت باش نخلص 3700 درهم ونشري الراحة ديالي ونمشي بحالاتي لبلادي. اللي كنقول انا، دوك الناس الله يجازيهم بخير، هذوك هما المسلمين ديال الصح. هما هاد الناس اللي هنايا ما عندهم لا اسلام ولا معاملة ولا احسان، وعند utilisيو الناس كاننا حنا des animaux ولا حيوانات، ولا ما كنسواو حتى شي حاجه، ولا ما عندنا حقوق في هاد البلاد. حنا كنجيو كنفرحوا بلادنا ونقولوا نديروا مشاريع في البلاد ونحسوا بها ونجيبوا ال devises ونخدموا بلادنا. فهاد البلاد ما فيها حق، ما فيها انسانيه، ما فيها حتى شي حاجه، فيها غير المنافقين اللي كيفاتوا وكيبتزوا بنادم وكيلعبوا عليه، ماشي كيعطيوه هذا الحق ديالو. وقلت له OK، انا مشيت عندها امبارح، انا مشيت عندها امبارح، باش نخلص.